أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفاتحة مكية. سورة الفاتحة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد الحمد لله لله رب رب العالمين. العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك مالك يوم الدين. يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين صراط الذين أنعمت أنعمت عليهم. عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب غير المغضوب عليهم عليهم ولا الضالين. ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.